اثباتي في التمرين ده عدد الثواني اللي مكتوب لك في عدد السيتس اللي مكتوبه لك. بشغل الماسل زي ما اتعلمت، ولو انت مش عارفه ازاي تعمليها اتفرجي على الفيديو على الاخر وانا هعلمك، بس بشغلها وانا في بوزيشن وانا نايم. هعلمك الاول ازاي تشغلي البلفيك فلور ماسلز دي في بوزيشن وانت قاعده، لان ده اسهل بوزيشن تعملي فيه التمرين ده. وبعدين هنبدا نعمل بروجريشنز ونعمل التمرين ده في بوزيشنز تانية عشان نمرن الماسلز والتون بتاعها انها تشتغل في اوقات معينه بالطريقه اللي احنا عايزينها، وبالتالي نستفاد منها بالطريقه الصح. بتبداي تقعدي او تقعد بتخليكي ريلاكسد على الاخر. بعدين بنتخيل ان احنا بنحاول نمنع ان احنا نعمل ستول او نمنع ان احنا نعمل يورينيشن. بنشد المصل وبنحاول نركز على فكرة ان احنا مفيش اي يورين او اي ستول ينزل، كأننا بنمنع نفسنا ان احنا نعمل يورينيشن او ستول. بتبدأي تركزي وتحسي بالماسلز وهي بتشتغل وتتعودي عليها وهي بتشتغل. كل ما قعدتي تحاولي تعمليها وتجربي تعمليها كل ما تحسن الكونكشن ما بين يور برين والماسلز دي عشان نقدر بعد كده نشغلها. في الاول هتكون الماسلز ضعيفه وصعب ان انت تشغليها، والكونكشن ما بين المايند والماسل دي هيبقى ضعيف، بس بعد كده هيبدا يقوى يوم عن يوم واسبوع بعد